السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. إخوتي الأعزاء، مرحبا بكم في قناتي التي تهدف إلى تطوير هواية تربية الطيور والحمام بصفة عامة. إخوتي الأعزاء، يسأل الكثير من المربين عن كيفية التعامل مع الطائر في فصل الشتاء، وما هي التغذية المناسبة لهم في هذا الفصل البارد. أولا إخوتي، يجب على كل مرب أن يتعلم كيفية التعامل مع طيوره من ناحية التغذية والمكان الملائم لهم من أجل ظروف تربية جيدة. وإن تساءلنا عن المكان المناسب، فيمكن أن أجيب وأقول كلما كان المكان قريبا من جو الطبيعة كان أفضل، كتوفير التهوية الجيدة وعدم تعريضها للتيارات الهوائية المباشرة أو وضعها في أماكن مغلقة ودافئة، فهذا من أول مسببات الأمراض وموت الطيور، كإصابتها بنزلات البرد أو الأمراض التنفسية. وأيضا النظافة الدائمة لهم لمنع وصول الميكروبات والفيروسات بكل سهولة. يحب البعض تربية طيوره في السلاكات، أما البعض الآخر يفضلون الأقفاص، ولكل تربية شروطها الخاصة بها، وهذا موضوع سنتكلم فيه في فيديو آخر إن شاء الله. اليوم أردت أن أخصص الحديث عن طائر الحسون وعن كيفية التعامل معه في فصل الشتاء من ناحية التغذية خاصة. وقبل البدء يجب أن نطرح السؤال التالي: هل لكل فصل تغذية خاصة به؟ وإجابتي عن هذا السؤال هي نعم، لكل فصل تغذية خاصة به، وهذا ما سنحاول الإجابة عنه. وسنخصص كلامنا اليوم عن فصل الشتاء وعن كيفية التعامل مع الطائر في هذا الفصل البارد. ومن احتياجات طائرنا في فصل الشتاء هي التغذية الغنية بالسعرات الحرارية، وذلك لما يحتاجه الطائر من طاقة في هذا الفصل ليقاوم به البرد والأمراض. أولا التمور أو دبس التمر، وذلك بتقديم التمر كما هو أو عجنه وخلطه بالحبوب المتنوعة، ثم نقوم بصناعة عود للتمر ونعلقه في السلاكة أو الأقفاص ونتركه معلقا لمدة معينة. أما دبس التمر فنذيبه في الماء ونقدمه لهم كل 3 أيام. ويمكننا أيضا أن نقدم لهم العسل الطبيعي، فهو مفيد لهم صحيا ويزودهم بالطاقة والنشاط اللازم في فصل الشتاء. ثانيا المشروبات الدافئة، مثل تقديم الزنجبيل في الماء، فنقوم بغلي الماء ثم نضيف إليه بودرة أو قطع الزنجبيل ونتركه في الماء حتى يبرد لنقدمه لطيورنا، فسيمدهم بالطاقة ويعدل حرارة الجسم ويقوي مناعة الطائر. كما يمكن وضع الحلبة بنفس الطريقة، ومن الأفضل تركها 24 ساعة قبل تقديمها للحسون أو للطيور عامة. ومن أهم العناصر الغذائية أيضا في فصل الشتاء هي الأغذية الغنية بالبروتينات، وذلك بتوفير البيض المسلوق وتقديمه لهم كل 2 مرات في الأسبوع. ثالثا نصل إلى أهم العناصر في تغذية الحسون، ألا وهي البذور خاصة الدهنية، فكلما كانت متنوعة كان أفضل ليكتسبوا الطاقة والدهون اللازمة في فصل الشتاء، ويكونون في أتم الجهوزية للإنتاج في فصل الربيع إن شاء الله. ومن أهم البذور النيجر ودوار الشمس والسمسم أي الجلجلان والزقوقي أي بذور الصنوبر وغيرها من البذور المعروفة. كما أنصحكم إخوتي بعدم تقديم المكملات الغذائية الصناعية لطيوركم أو المحفزات، فيجب على كل مرب أن يقدم للطيور في المقام الأول كل ما هو طبيعي، فأنت لست مؤسسة إنتاج الطيور للتصدير وغيرها،
لتغيير جينات الطيور واللعب بنظامها الطبيعي للإنتاج منها. إلا إذا كنت من محترفي هذه التربية والطريقة، فنحن نتكلم عن التربية الأولية للطيور فقط. وأخيرا، يجب الاعتدال في تقديم هذه الأغذية للحسون والطيور عامة، وعدم المبالغة فيها لكي لا تعاني من مشاكل أخرى مثل التشحم، خاصة للطيور الأقفاص الصغيرة. لذلك أفضل التربية في السلاكات، لأن الطيور تكون أكثر حركية وأكثر حرية فيها، مما يساعدها في كسب مناعة أفضل وحرقها للدهون الزائدة يوميا. ومن ناحية الإنتاج يكون وفيرا بإذن الله. كما أنصحكم إخوتي بتقديم أنواع من الفاكهة التي يحتاجها الطائر أو يحبها، كالتين المجفف والبرتقال والتفاح وغيرها، إضافة إلى إضافة خل التفاح في مياه الشرب مرتين كل أسبوع، وذلك بوضع 5 قطرات في المشربيات. ومن العناصر الغذائية المهمة التي يمكن تقديمها لطيورنا ألا وهي الخس أو السلطة، وذلك لاحتوائه على الألياف الغذائية الذي يساعد على الهضم الجيد ويحسن من صحة الجهاز المناعي، كما يقي من حالات الإمساك عند الطيور. وكذلك يحتوي على الكالسيوم والبوتاسيوم وفيتامينات والزنك. فكل هذه العناصر الغذائية جيدة لطيورنا ومفيدة لهم وضرورية في حياتهم اليومية. ويمكن تقديمها لهم مرة في الأسبوع في فصل الشتاء. وإلى هنا إخوتي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. فكلما اعتنيت بطيورك بالطريقة الجيدة فلن تبخل عليك هذه الطيور بالإنتاج بإذن الله. أشكركم إخوتي على المشاهدة، وأرجو أن أكون قد وفقت في تقديم بعض النصائح المهمة لكم. كما يمكنكم وضع تعليق أسفل الفيديو إن وجدتم بعض النقائص أو أردتم إضافة شيء في هذا الموضوع إن شاء الله. وأرجو أن تشتركوا في القناة ولا تنسوا دعمكم لنا لأنه يهمنا، وشكرا لكم، وإلى فيديو آخر إن شاء الله. سلام.